ولا هاتوا النقل. الا كان بلا نقل، راه كان بالنقل ديالو، راه كان بالنقل ديالو، راه كان بالناس المناضلين ديالو اللي كيفيقوا مع 4 الصباح، راه كان بالمناضلين ديالو اللي كانوا كيديو الراجل المريض ويوصلوا للسبيطار، راه كانوا الناس كانوا تيجيبوا لهم الميت. حنا كنا كنديروا واحد ال service كان بكري تيجيبوا لك la morgue، تيجيبوا لك واحد ميت ويقول لك دير الفريغو. وكاينين الناس اللي باقيين معنا هنا حيين وكانوا تيهزوا الميت من القلعة ولا يهزوه من ولاد عياد ويديوه لبني ملال، ويهزوه من فم جمعه ويديوه لبني ملال. هنا اليوم تناشدوا جلاله الملك السلطة العالية بالله، وتناشدوا كل غيور في هذه البلاد وكل واحد بضمير انه يتلفت في هاد العائلات، هاد العائلات اللي تيعيشوا من هاد الشيء فقط. هاد 4 البنوات داروا تيعيشوا وولادو، ما داروش هاد 4 البنوات راه ما كاين لا عيشه لا والو. وهاد الشيء راه فيه تهديد، راه فيه تهديد للمصالح تاع المواطنين. راه المواطن من تيكون مواطن صالح وتيكون مواطن عنده غير على بلاده ووطني، وتنبداو حنا نديروا له احتقان داخلي، وتيصيفطوا لينا بعض السلطويين باغيين يفتلوني الاربعة مع سوق السبت، باغيين يفتنوا بني ملال مع ولاد عياد، باغيين يفتنوا ولاد عياد مع بالشعب، باغيين يخالطونا. حنا راه ما نتخالطوش ليكم، راه ما نتخالطوش ليكم، راه حتى واحد فينا ما يسخاو به، راه حتى واحد، راه لا تمس الطاكسي في البروج راه نمشيو للبروج، راه لا تمس الطاكسي في الزلال عند الحاج راه نمشيو لعند الحاج. حنا راه وطنيين، حنا راه تنحبوا هذا القطاع ومنه تنعيشوا، وهذا القطاع راه هو المصدر الوحيد ديال الرزق ديالنا. الا بغيتي تجيبي فاسي وتعطيه كل شيء عطي الفاسي، ولكن تحمل المسؤولية ديالك.